هذا من النخبة الشعرية اللي كانت موجودة واللي كنت ما أخجل إذا أقول أنتم. كاظم أولا خريج لغة إنجليزية، ثانيا أستاذ معروف، ثالثا مثقف ثقافة عالية، رابعا شاعريته ما عليها أي إشكال، وصديقي من الطفولة، يعني من شباب، هو شباب قريب من الطفولة. هي اهم شيء هذا صديقي. يعني من كانت الثورة ما مبلطة بعد، احنا نشبشب بالطين. من شو سوى يجيني حتى اول ما كان ما يندل بيتنا ودق الباب وقالوا له ما موجود، كتب بيت ابو ذيه على باكيت مال الجزائر وانطار البيت، يقول لي وحق هيبة منايركم وجدكم يا سادة روح ذوبها وجدكم جيت وظن تلقاكم وجدكم وياها الأسئلة يقولش علي. أنا قبل أم ديك رسائل ما أعرفه، جيت قلت لا شاي وأنا ما موجود، ألقيت من قلت لهم خاف يجي وأنا ما موجود. هذا البيت بالمرحوم أخوي فكتبت له أذوب بنغمة حروفك وجدلك وجدلك ومثل ما وجدلك بيهم وجدلي بيهم وجدلاك اجيك ان كان رايدني وجدلك مشي ولو عشت الدامع لدي. حلو. بعدها التقينا يا مولى الزواج.